السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم عندي مرة أخرى، وشكرا على حسن المتابعة، وتنتمنى دائما أنني نكون عند حسن الظن ديالكم، وأنني تنفيدكم ولو بالقليل القليل إن شاء الله. ف بغيتكم تخليوا لي في التعاليق ديالكم شنو بغيتو ندرجو كذلك في القناه، واش نديروا وصفاتنا اليوميه بحال المريقات الانواع ديالها، فتعرفوا تختلف المرقه من مدينه لمدينه الانواع ديالها. بلاطويات ديال الملح، بلاطويات ديال لي كانابي، بلاطويات ديال لي غاتو سواغي، لي طارت صغيورين. يعني من الافضل يعني تكتبوا لي نتوما شنو باغيين باش انايا نصوروا لكم. وتنتمنى دائما تزيدوا تشجعوني وتدعموني، وشكرا لكم. فبالنسبه لوصفتنا اليوم اللي غادي نرجعوا ليها، وهي بسطيله ديال السمك. فهاد الاسم اي واحد يعني اللي عاد مبتدئ او اول مره غادي يبغي يديرها تتخلعوا شويه، وهي بسطيله السمك. فان شاء الله تتبعوا معايا المراحل، فهي كلها غير بالمراحل، نتبعوها معايا من الاول الى الاخر. غادي تنجح معك غزاله، غادي تعجبك نتينا وافراد الاسره ديالك باذن الله. فبركه الله غادي نبداو بالمقادير اللي غادي نحتاجو في هاد البسطيله هادي. عندنا كيلو ديال الفرخ والمرنه منقين، عندنا نص كيلو ديال الكروفيت منقي، نص كيلو ديال الكالامار كذلك مغسول ومنقي، عندنا زليفه ديال المعدنوس فقط، غير المعدنوس بدون قزبر، زليفه ديال الزيتون هكا مقطع بالقراده رقيق، زلافه ديال الشامبينيون اسود تا هو مقطع بالقراده رقيق، زلافه ديال الشامبينيون اسود مغسول مزيان مزيان من التراب ومقطع تا هو بالقراده رقيق، وعندنا بصيله مع بوارو تا هي زلافه مشحرين عفوا مقطعين تا هما رقيق جدا، وعندنا واحد زلافه ديال الطحالب ديال الواكامي تا هما مرقدين بهذا الشكل. عندنا زبده نوعيه جيده، عندنا واحد زلافه كذلك صغيره ديال الحامض مصير وعصير ديال الحامض، وعندنا 200 غرام ديال الشعريه السنيه ديال الارز، وعندنا هنايا ضمع ديال البنه ديال السمك، ملحه والابزار، وعندي تما واحد الكميه ديال الثوم اللي عندي محكوك، وعندنا هاد الهريسه المعلومه اللي كنت عطيتها لكم في بريوات ديال السوشي، وهي عباره على فلفله بلديه ديك الحمراء تنجيبها من عند العطار ونمسحها ونطحنها، ومن بعد تنضيف عليها السودانيه غبره، ونضيف عليها تومه وبصله غبره والتوابل السمك والتوابل العطريه ديال البسطيله ديال السمك، ونضيف عليها صلصه السمك وصوص ديال لي زويتر وصوص صوجا، وتتحصل عليها بهذا الشكل هذا. عندنا كذلك عطريه ديال السمك ديال الحوت، بصله وتومه غبره، وعطريه ديال البسطيله ديال السمك، وعندنا صلصه ديال السمك نيوكمان، وعندنا صويا صوص، وعندنا كذلك اهم حاجه خصو يكون عندنا عصير الحامض بزايد، وعندنا الزيت البلديه. دونك هما هادو المقادير الاوليين اللي غادي نحتاجو. دونك المرحله الاولى، الفرخ ديالنا اللي غسلناه مزيان غادي ناخدو واحد الطاوه، غادي نديرو فيها ورق ديال الطبخ، نديرو فيه زويته بلديه، وغادي نديرو فيه شويه ديال زعتره او زعتر مع ازير او اكليل الجبل، وغادي ندير شويه الملحه شويه ديال الابزار، وغادي نعصر عليهم الحامض مزيان، وغادي ندير عليهم دويورات ديال الحامض كذلك، وغادي نغطيه بورق الزبده. فانا هنايا كما قلنا ما تنبخروا ما تنفوروا ما تنسلقوا حتى حاجه، بهذا الشكل هذا تندخلوا الفران. اون فوا تنشوف طلق هاد الزبيده ديالو تتشوفوا هكا الغيوه ديالو بيضه، تنعرفوا بانه طاب وطلق واحد الكميه ديال الماء، تنحيدو ونخليه يبرد، والماء تنصفيه ونحتفظ به. بعد ما تيبرد لي تنقطعو هكا طريفات كبارين ونحيد منه الشوك، اهم حاجه نحيدو منه الشوك انتباها باش ماشي ياكلو شي واحد ويحصل له في حلاقمو. دونك هنا من بعد تنضيف العطريه اللي هي توابل السمك، توابل العطريه ديال البسطيله والحامض والملحه والابزار والثومه وبصله غبره وصلصه ديال نيوكمان، وتنخليه مع المعدنوس مشرمل على جنب. بالنسبه للكروفيت اللي كذلك هو عندي مغسول، غنضيف له نفس التوابل، هانتوما تشوفوا نفس التوابل، المعدنوس والثومه محكوكه والملحه والابزار، توابل السمك، توابل العطريه ديال البسطيله وبصله وثومه غبره والحامض وصلصه
ديال السمك وشويه ديال الزيت البلديه. دونك القشره ديال هاد الكروفات من بعد ما غسلتو مزيان تنحتفظ بها، نديرها تغلي مزيان تغلي، ومن بعد تنصفيها على ديك 200 غرام ديال الشعريه شينويه. هنا الكروفيت ديالنا فانايا تنخلطو غير هكا بيدي وتنغطيه ونديرو في الثلاجه، ما غادي نشحرو ما حتى حاجه، غيبقى ليه هكا خضر. ثالث مرحله وهي الكالامار. غادي ناخذ واحد الطنجره غادي ندير فيها الكميه ديال الكالامار اللي هي نص كيلو، نفس العطريه. فانا ما غنخدم لا بالكمون لا بسكينجبير لا بخرقوم لا حتى شي حاجه، نفس هاد العطريه اللي غادي نخدم. دونك ملحه، الابزار، توابل السمك، توابل العطريه ديال البسطيله، ثومه بصله غبره، وغادي نضيف عصير ديال الحامض، وغادي نضيف المعدنوس، وغادي نضيف الزيت البلديه، صلصه ديال السمك، وغادي نضيف عليهم تقريبا واحد 2 غيمات ديال الماء. هانتوما غادي تشوفوني شحال غادي نضيف ديال الماء، 2 غمات. وغادي نحرك هاد الشيء وغادي نديرو فوق البوطه نغطي عليه حتى يطلق لي الماء ديالو، ما كاملاش 2 تحريكات. هانتوما شفتوا المويه ديالو اللي طلق، وهي 2 تحريكات وغادي نحيدو. غنحشي فيه غير ضفري غنلقاه طاب ونطفي عليه. الا كثرتي له الطياب فهو غادي يقصح، وغادي نصفيه ونحتفظ كذلك بالمويه ديالو. دونك هنايا غادي ندوزو للتشحار. فانا غادي ندير الزبده اللي نوعيه جيده مع الزيت البلديه، وغادي نشحر البوارو والبصله مزيان حتى يدبالوا بلا ما يتحمروا، وغادي نضيف الشامبينيون الابيض والشامبينيون الاسود حتى يطرطقوا ليا في المقله، وغادي نضيف عليهم طحالب ديال الوكامي، وغادي نزيد الزيتون مقطع، وغادي نزيد الحامض مصير، وغادي نزيد شويه ديال التوابل ديال البسطيله وتوابل السمك، وغادي نخلطهم. بالنسبه لهاد الشعريه الشينويه فانا بعد ما صفيتها غادي نرقدها في ديك لي صوص اللي جمعت ديال الحوت ديال الكالامار وديال الحوت الابيض اللي خرجت من الفران. وهنا غادي نضيف عليهم هاد التوابل نفسها، ولكن ما غادي نضيفهمش عليها دابا، غادي نديروهم في الطنجره. دونك غادي نذكروا هاد التوابل هادي وحنايا غادي نديروهم مع بعضياتنا في الطنجره ان شاء الله. فهاد الطريقه هادي تتجيب ديك الشعريه مبننه. فانا في الطنجره ديالي غادي ندير الزيت البلديه والزبده ونديرها تغلي، ونضيف عليها الثومه محكوكه، وغادي نضيف البصله والثومه غبره، وغادي نضيف الهريسه، غندير صوص الصوجا، غادي نضيف التوابل السمك، توابل ديال العطريه ديال البسطيله، وغادي نضيف كما قلنا ديك الهريسه، وغادي نضيف صوص نيوكمان، وواحد شويه ديال الصوص صويا صوص. وغادي اخر حاجه منين نشحر غادي نضيف المعدنوس والحامض. ما غاديش نكتر انايا هنايا صوص صوجا باش ما تغيرليش اللون ديالها تيجي قهوي فاقع بزاف، ونخليها تشحر مزيان حتى توقف. هنايا من بعد ما تبرد ليا فانايا تنضيف عليها داك الخليط ديال البصله ولي شامبينيون كامل والزيتون والحامض مصير، وغادي ندير واحد شويه ديال العطريه ديال السمك كذلك وديال التوابل ديال البسطيله. وهنا غادي يكون الذوق، غادي نذوق من الملحه ومن الهريسه ومن الحامض. هاد العناصر بثلاثه خصهم يكونوا عندنا متوازنين باش يجينا الذوق ديال البسطيله رائع. دونك البسطيله ديال الحوت كاين اللي تيدير فيها حتى القرفه. دونك هنا من تنكثروا من التوابل بزاف او تنديروا حتى القزبور الفلافل، فحقيقه كلشي تيجي غزال وتيجي بنين، ولكن تنضيعوا او تنتلفوا شويه ديال المذاق ديال الحوت. دونك هنا غتنوريكم واحد الزويته اللي تنديرها باش ندهن بها انا الورقه. فهي غير الزيته الروميه مع ندير فلفله حمراء ديالنا غبره عاديه مع شويه ديال التوابل السمك، شويه ديال البصله والثومه غبره، وشويه ديال العطريه ديال البسطيله، وتنخلطهم وتنخليهم عندي باش تجيني الورقه منسمه وكذلك تعطيني قرمشه. هنايا انواع ديال السمك اللي صوبنا كاملين. عندنا كذلك واحد 200 غرام ديال الفرماج احمر، 250 غرام عفوا ديال الفرماج احمر محكوك، وعندي 200 غرام ديال السوريمي دوائر. دونك وعندنا الورقه بطبيعه الحال تكون مزيانه ومدهونه مزيان. دونك عندي هاد المول اللي غادي نمونطي فيه البسطيله ديالي، ممكن تستعملوا اي مول او غير دائري عادي. فانا هنا غادي ناخذ الورقه غنديرهم انصاف، يعني كل ورقه غنشدها على اختها بالنصف ويكونوا عندي مدهونين لهما المول مزيان. وغنبقى نحاول يعني ندير الجهه الداخل فين كاينه ديك الثقبه غادي ندير فيها هي الاكثريه
آه يعني غنحط فيها هي الورقه الاولى، وغادي نجي للحافه ديال المول وغادي نهبط الورقه بيدي وعاد نخلي الجانب الصغير برا. ما ننساوش بان الورقه خصها تدهن مزيان والمول يتدهن مزيان. فهنا كيما غادي تشوفوني في القاعده ديال المول غادي ندير الكروفيت اللي خضر هو الاولاني، وغنتبع عليه شويه ديال الفرماج، وعاد غادي نسد بواحد شويه ديال الشعريه كيما تشوفوا، غير باش نفرق الطبقه ديال الكروفيت مع ما يتلفليش مع الحوت الكبير. دونك كيما شفتوني درت هي شويه ديال الشعريه، وهنايا عاد غنبدا ندير ديك الطرافي الكبار ديال الحوت ابيض مع الكروفيت، وندير الفرماج والسوريمي، وعاد نكمل الشده الاخرانيه بلا ما نوصل طبعا داك الحفره. فانا غادي نعمر هي هذا الجانب هذا اللي دائري فقط. فهذا كان اقتراح على حساب الكليانه ديالي، لان ما كانش عندها افراد الاسره بزاف اللي جايين عندها معروضين باش ياكلوا الطريفات المناسبين لهم، القياس اللي باغيين، وتتقطيعات جهه سهله، وممكن تحتفظ كذلك يعني بالباقي يبقى لها هكاك، يعني ما مخربق ما مجلط ما حتى شي حاجه. دونك هنا غادي نسد هذا الجانب هذا كامل كما تشوفوا مزيان بالشعريه. وهنايا تنوصيكم البنات، يعني الحوت او بسطيله ديال الحوت فهي ماشي هي الشعريه. بسطيله الحوت تسمات بالحوت الا خصو يكون فيها الحوت يعني، وما يكونوش تنسيمات بزاف قوه الشرمولات تلف لينا هادشي كامل، فنديروا شي حاجه اللي نتنغموا عليها. فهنايا ملي غادي نكمل غنبقى نسد ديك الجانب ديالي بهذا الشكل ديال الورقه. هنا اللي بغات دير الطحين وتسد مزيان، او دير البيض وتسد مزيان. دونك بالنسبه لهاد المول اللي جاتك طلبيه عندك مثلا ديال 4 أو 5 بسطيلات، راه ممكن تخدميه بمول واحد. فغادي ناخذ الصينيه دائريه وندهنها مزيان بالزيت، وغادي نقلبها فاسيلمون بهذا الشكل هذا. فهنا من بعد ما غادي نحيدها غادي نحاول نقادها ونلمطها مزيان، يعني الا كانت شي حاجه ما مقداش نقادها بيدي بطبيعه الحال. وديك الوسطاني فين دايره يدي دابا، الا كان لقيتوا الورقه كثيره ممكن تحيدوها. وهنا غادي نجيو باش نلمطوا التلميطه الوسطانيه ونعمروها. فغادي ناخذ الورقه مدهونه وغادي نحلها كلها وغادي نعمر داك الدائره. هنا غادي ندير العكس الخدمه ديال القبيله، دونك الورقه قليله لداخل والكثيره على برا. دونك وحده غادي نحطها كل جنب ديال وحده على وحده بهذا الشكل هذا، وغادي ندوزو نعمرو بطبيعه الحال. ما نساوش الدهين ديال الورقه. غادي ندير اول حاجه الشعريه شينويه بهذا الشكل، وعاد غادي نتبع لها الحوت الابيض والكالامار، وندير الكروفيت ديالي والسوريمي، وغادي ندير الفرماج، وغادي نسد يعني تلميطه عاديه. فهنايا البنات يعني ممكن يعني راهي بمقادير قليله، ماشي ضروري تاخدي نص كيلو ديال الكروفيت، نص كيلو ديال الكالامار، راه غير شويه شويه. ممكن تنوضي تجربي وحيده وتحيدي داك الخوف وتذوقي يعني واحد الحاجه صوبتيها انت بيديك لوليداتك. دونك هنايا غنبدا ناخذ الورقه غادي نشدها من الراس ديالها وغنجمعهم كلهم عندي الفوق بهذا الشكل هذا. وداك يعني كل ما تنشد وحده مع واحد مع يدي الفوق فتيبقى لي هاد الثنايا هادو تشوفوني دابا تندخل في يدي، فضروري ندخلوهم لداخل. منها تعطيني المنظر اللي باغا، ومنها تيساعدني باش نغطيها. نتوما تتشوفون بعد ما سديتها ديك شتي ديك الجوانب ديال الورقه تندخلهم لداخل، منهم تنكمل المنظر اللي باغا، ومنها تيغطي لي على الحشوه. اذا هنايا عندنا البسطيله ما فيهاش الورقه البنات بزاف، واخا خدمنا يعني هنايا تقريبا خدات لي نقولوا نص كيلو شي حاجه ديال الورقه، ولكن راه تجي هي ورقه وحده في الماكله، تجيش قوه الورقه بزاف. دونك من بعد غادي نلوي نعزيها عندي في يدي بهذا الشكل، وغادي نحل ونحطها على شكل ورده. يعني سهله مهله ومنظر زوين. ما بغيتيش تعذبي بهذه الطريقه وما عندكش المول، ممكن ديريها غير دائريه في الصينيه ديالك وتستمتعي بها وتحيدي منها الدهشه ان شاء الله. دونك هنايا غادي ندوزو باش نصوبو نكملوا لهاد التزيين. فهنايا الجوانب انا درت فيهم ديك لي بابيون هكا بالورقه، فغادي ناخذ الورقه وغادي نقطعهم مثلثات بداك الحجم،
انا نقرب لكم باش تشوفوني كيفاش درتهم. بطبيعه الحال راه كاين الاغلبيه اللي عارف، وهنايا تيبقى التزيين ديالك اختياري. فانا تنجر من الوسط ومراس تنلقيهم الوسط باش يعطيني شكل بابيونه، وتنعزل الوسطاني بيدي مزيان، تنبرك عليه باش يلصق الورقه على اختها. وغادي نمشي للجانب فين غادي نحطها. هنايا اما بالطحين او بالبيض ممكن تلصقيها مزيان. وداك الجوانب اللي تبقاو ديك الودينات اللي هابطين الورقه فاحنا تنلمطوهم تحت البسطيله، وبمساعده الكوردون ولا عود ديال السنان غادي يعني تغرزيه فيها باش ما تتحرك وتبقى ثابته حتى الطيب عاد نحيدوها. دونك هنايا ما بغيتيش دير هاد القضيه هادي، ممكن تخرجيها في الاله ديال سباغيتي وتزيني بها على حسب الديكور اللي انت باغي. دونك هنا غناخذ ديك الزويته اللي عندي من السما وغادي ندهن بها البسطيله ديالي كامله باش تعطيني القرمشه وتساعدني كذلك على اللون الذهبي. اول اخر مرحله هي ديال الفران. دونك يعني كملنا التشحار، كملنا كلشي، حنا مشينا في زيتاب كلها زوينه، ولكن الفران راه تيلعب دور في نجاح البسطيله. ماشي حنا تعبنا كلشي وفي الاخر ناكلوا الورقه معجنه. فالسؤال هو هذا مطروح، علاش تجيني الورقه معجنه من الداخل؟ فانا غادي نشعل الفران حتى يسخن، وغادي ندخل البسطيله ديالي الرف العلوي، وغادي نقص عليه كيس الشميعه ونخليها طيب من ساعه حتى ساعه وربع، ساعه الا ربع على حسب الفران ديالك والطياب ديالو. وهانتوما تشوفوها اللون ذهبي مقرمشه كامله حتى من الداخل مقرمشه، تتجي رائعه جدا. البنات الا تبعتوا الطريقه ديال الطياب ديال البسطيله غادي تنجح معكم ان شاء الله. بالنسبه للتزيين فانا درت انصاف ديال الحامض، ودرت المعدنوس فيهم، طوماط سيريز، لي كروفيت، يعني تيبقى لكم تزيين على اختياركم. وهنا كما تشوفوا الشعريه قليله والحوت تيبان، وتتجيب هذا المنظر هذا يعني رائعه. وقدمتها كذلك بالبريوات ديال السوشي كما قلنا راه حنا درجناهم سابقا. وتنتمنى يا رب انني نكون فدتكم ولو بالقليل، مع العلم انني والله ما بخلت باي معلومه اللي تندير. فشكرا لكم، والى وصفه اخرى باذن الله.